السلام عليكم يا هندسه. بص يا هندسه، في حد بعت لحضرتك بيقول لك اتعامل ازاي بعد الفشل والرفض اللي جالي من الانترفيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا كريم، ازيك يا محمد، عاملين ايه يا شباب؟ ويا رب كل اللي بيشوفونا كلهم يبقوا بخير، وربنا يا رب يختم علينا رمضان بخير يا رب جميعا. اعمل ايه يا هندسة بعد ما اترفض من الانترفيو او بعد ما افشل في حياتي؟ لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. انت خلاص انت فاشل ومرفوض ايه يا ابني الكلام ده كله؟ ايه الكلام الكبير ده كله؟ لست وحدك، والله لست وحدك. كلنا مرينا بالمرحلة دي، مرحلة الرفض ومرحلة الفشل ومرحلة لا ده انا هقول لك الاكبر من كده كمان. احنا في مرحلة تقديم السيفيهات اصلا، واحنا بنقدم السيفيز. يعني في حاجات بتبقى اونلاين، في حاجات بتبقى على حسب التقديم بالايميل مثلا، او على حسب الويب سايت، او على حسب مش عارف ايه، وفي تقديم بالايد يعني. ففي مرحله من المراحل كده مرينا بيها ان احنا كنا بنقدم بايدينا لناس ما نعرفهمش. يعني بتروح الشركه انت ما تعرفش حد فيها، فبتروح تقول لهم انا خريج بقى وممتاز مرتبه شرف ومش عارف الحاجات دي الجميله اللي بتتقال دي، وتفضلوا السي في بتاعك. فيقول لك اه حاضر ماشي هنشوف ونرد عليك، واول ما تلف في وشك كده تلاقيه قطع السي في ورماه في الباسكت عادي عادي جدا يعني. وفي ناس بترميه في الزباله، وفي ناس والله كانوا محترمه، كان يقول لك خد السي في معاك وانت ماشي عشان عشان يفيدك في حته تانيه. فالرفض ده حاجة حلوة جدا. بس فعلا والله السؤال عجبني، يعني اعمل ايه بعد الرفض؟ بص، هو انت مش هتدخل اي تجربة في حياتك غير لما وانت مستفيد. هتخرج مستفيد غصب عنك. لو نجحت واشتغلت طبعا دي اكبر استفادة، انك هتشتغل وتجيب مرتب وفلوس ومش عارف ايه. طب لو ما نجحتش انت خدت استفادة، بقى عندك خبرة. مثلا لو ده انترفيو، فهيبقى عندك خبرة. الانترفيو عبارة عن ايه؟ اسئلته ازاي؟ الرهبة اللي كانت عندك في الانترفيو هتبدأ تخف. ما هي أول مرة ده عقلك ده مكبر لك الموضوع. ده الراجل اللي هيقعد في الانترفيو ده عامل زي القاضي كده في المحكمة، فممكن يعني إيه، يا يديك براءة وتشتغل في البتاع، يا يديك إعدام ويروحك ومش عارف يحصل إيه. فأنت أصلا راهب الموضوع وخايف جدا من الموضوع. فمجرد ما عملت التجربة وخضتها، حتى لو فشلت واترفضت أو في الغالب مش هيردوا عليك يعني، فتلاقي نفسك ايه، انا ارتحت نفسيا، فدي فايده. يبقى انت كده خرجت بفايده رائعه، ان انت بقى عندك خبره في الموضوع، بقى عندك خبره في الاسئله. شفت نظام الاسئله ازاي، الناس بتفكر ازاي. لان في كتير من الطلاب وهم خارجين من الجامعه وداخلين انترفيو، وحتى والله من ذوي الخبرات يعني، بيبقوا مش فاهمين اصلا الانترفيو هيمشي ازاي، ومش فاهمين الاسئله، مفكرين ان الموضوع دش كده وانا حافظ الاقسام وحافظ الحاجات وبتاع. الموضوع بيبقى غير كده. وزي ما وعدتكم قبل كده ان شاء الله رب العالمين، إن في سلسله ان شاء الله احنا بنحضر لها، ربنا يا رب يعيننا عليها. هتبقى سلسله كبيره وطويله، خاصه بازاي تعمل السي في بالتفصيل، ازاي تقدم في الشركات، ازاي تخوض الانترفيو وتعمل ايه في الانترفيو، اسئله الانترفيو. وبعد كده ان شاء الله ازاي ربنا يكرمك وتشتغل في مصر والموضوع يبقى حاجه كويسه جدا وتشتغل، او حتى لو جالك شغل بره مصر فازاي تتعامل مع الفكره دي كلها. دي مخصص لها سلسله كبيره، ربنا يكرم ان شاء الله وتتم على خير وتنزلوا قريب. لكن مبدئيا بس انت كده استفدت من فكره الانترفيو وفكره الرفض بتاع الانترفيو. طيب خلاص، هنفترض لسبب ما ان انت سلام عليكم احنا رافضينك، مع ان ده مش هيحصل يعني، هم مش هيكلموك. لكن لو جالك الرفض، والله مش بهزر، اول حاجه اشكر ربنا سبحانه وتعالى. عايز تسجد لله، عايز توضى وتصلي ركعتين، احمد ربنا سبحانه وتعالى في السراء والضراء. اعمل لك كوبايه عصير كده فريش حلوه كده، ليمون برتقال ايا كان العصير اللي انت بتحبه، اشربها. ودي خطوه وعدت. عايز تزعل من جواك مفيش مشكله، انت بني ادم يعني، ازعل ويقول يا ريت كانت جت ومش عارف ايه وبتاع، لكن ارضى. الرضا بقى خلاص مرحله وعدت. والضربه التي لا تقتلني تقويني. هي بقى خلاص، ما هي ايه مصدر القوه هنا؟ ان انا خلاص هبقى عارف انا مريت ازاي، وعارف الاخطاء اللي انا وقعت فيها، وعارف تقصيري، وعارف ان انا ما ذاكرتش، وعارف ان انا ما كنتش عامل حسابي على السؤال ده، وعارف ان انا وعارف ان انا وعارف ان انا. طب ناخد فلاش باك بقى شويه، ده لو انترفيو. طب لو وقعت في ماده في الجامعه، لو سقطت في ماده لا قدر الله، او جبت تقدير وحش لا قدر الله، ما احنا اتفقنا بقى الضربه التي لا تقتلني تقويني. يعني دايما انت فكر في النهارده وعينيك على قدام بكره. انا هعمل ايه النهارده؟ ما اقعدش ابكي على اللي فات. حتى لو زعلت، احنا قلنا انت بني ادم، ازعل شويه لكن استمر، اجري، عدي، ما تقعش، اوعى تستسلم علشان تقدر تكمل. طيب رحت شغل لا قدر الله بقى واترفدت من الشغل، برضو شوف اسباب الرفض ايه. ممكن تكون اسباب تعسفيه، حد ظلمك في الشغل، وممكن تكون تقصير، وده في الغالب ممكن يكون تقصير من عندك. طور من نفسك وحسن، وما تنساش ان انت كسبان، بقى عندك خبره.
خبرة الفشل دي خبرة والله كبيرة جدًا يعني، إنك عرفت يعني إيه فشل، مرّيت بيه، خدت إحساسه، الصدمة خلاص بقت بالنسبة لك هينة كده. استعن بالله سبحانه وتعالى، توكل على الله، اتعلم من أخطائك، ودايمًا بُص لقدّام، ودايمًا استعن بالله إنك يا رب أنا مش هارجع كده تاني، أنا توكلت على الله، أنا هاذاكر، أنا هاطوّر من نفسي عشان ما تقعش في خطأ تاني. وده أمر طبيعي جدًا كلنا بنقع فيه، ما تخافش، واللي قدّام أحسن، وإن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. وأشوفكم في مشكلة تانية في فكرة بكرة. سلام عليكم.